هناك كلام واحد يعني نوع كلام الكلام العادي، يعني نحن نتكلم اهم، عن الأطعمة اهم، والأشربة اهم، والماء وهناك كلام يعني عالي، المراد من العالي يعني الكلام الذي يتعلق بالسؤالات الإنسانية الكبرى، اهم، مثلا اهم، من هو اهم، الإنسان، من أين جاء، اهم، من أين جاءت هذه الكون، هل اهم، هناك أي شخص أو الأشخاص يعني يتعلق بما وراء الطبيعة metaphysical questions اهم، or this. اهم، فيعني الكلام مثلا نحن نقول الشعر العظيم اهم، هو يتحدث عن هذه الأسئلة، اهم، صح؟ والنصر أيضا، اهم، وكذلك النصوص الدينية، يعني اهم، التوراة اهم، والإنجيل وبيت اهم، لكتب اهم، الهندوس والقرآن اهم، اهم، أوستا، يعني كتاب نبي إيران اهم، زرتشت عليه اهم. السلام.